السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى أنكم تكونوا بخير. شفنا في la vidéo précédente في إطار le chapitre de la politique monétaire شفنا la monnaie, ses fonctions et ses formes, شفنا les agrégats de la monnaie et la contrepartie de la masse monétaire. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو سيستيم فينانسي ونشرحوه شنو هو شنو كيعني واشنو هما لي زانترفونون اللي كاينين فيه قبل ما نديرو اون اوتر فيديو اللي غادي تكون على لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. بيان دونك في لو سيستيم فينانسي شنو كنقصدوا به؟ شفنا اننا في ليكونومي كنحتاجوا لو فينانسمون، خاصنا فلوس ضروري باش نديرو انفستيسمون، باش الدوله تخدم، باش لي زونتربريز يديروا استثمارات، باش لي ميناج ايغالمون يديروا لا كونسوماسيون. شنو كيحركنا لو فينانسمون. دابا فين كنلقاو هاد لو فينانسمون؟ عند لي بنك، عند في لا بورس، بزاف ديال البلايص. هذا كله كيتعطى لواحد لو سيستيم. دونك غادي نشوفوا هاد لو سيستيم مناش كيتكون، سو كومبوز دو كوا، كومون إلي كومبوزي. بيان دونك فاش كنهضروا على لو سيستيم فينانسي او لا فينانس في المغرب كنهضروا على دو تيب ديال لا فينانس. عندنا لا فينانس ديريكت et la finance indirecte. Bon, indirect. Alors là, هذه كتسمى لا فينانس ديزانتيرميدي وهذه لا فينانس انترميدي. سيتادير ان في هذا لا فينانس انديريكت كاين واحد لانترميديير، كاين وسيط باش انك تاخذ لو فينانسمون ضروري كدوز على واحد الوسيط، مزيان، اللي كلنا كنعرفوه من طبيعه الحال اللي هو لا بنك. دونك هذا سيستيم بنكير. و لا فينانس ديريكت انك كتمشي ديريكتومون عند لي زيبارنيون، الناس اللي كيبغيو يستثمروا فلوسهم كتاخذ عندهم فلوس، ما كيكونش وسيط اللي هو لا بنك. بيان غادي نبداو بلا فينانس انديريكت اللي هي سيستيم بنكير. نشوفوها هي الاولى. عندنا لا فينانس ديريكت. دونك لا فينانس انديريكت اللي قلنا سميتها انترميدير، كاين واحد الوسيط هي اللي كنهضروا على. هنا كنهضروا على لو سيستيم بنكير. علاش؟ قلنا كاين واحد الوسيط اللي تيكون بينك وبين دوك الاموال باش تاخذهم، خصك دوز عن طريق واحد المؤسسه اللي هما المؤسسات البنكيه. بيان هذا السيستيم بنكير كيتكون من بزاف ديال المؤسسات اللي غادي نشوفو. من قبل خصنا نعرفو بلي ان إلي جيري باغ لا لوا بنكير عندنا اون لوا بنكير ديال 103/12 ديال 2016. واخا هي اون لوا بنكير ديال 2006 نورمالمون هي دازت في البرلمان في 2014 وعاد نشرت في لو بولتان اوفيسيال في الجريده الرسميه في 2015 وبدا التطبيق ديالها في 2016. دونك الا كنقولوا بنكير 2016 هادشي ما كيعنيش ان ما كانش قانون ديال الابناك من قبل. سي كاين واحد القانون ديال 1993 تبعوا القانون الاخر ديال 2006 ومن بعد ولا عندنا القانون ديال 2016. دونك لو سيستيم بنكير كامل الى جيري باغ لا لوا بنكير ديال 2016 ابار واحد المؤسسه اللي غادي نشوفوا هي بنك المغرب، عندها اون لوا ديالها سبيسيفيك خاصه بها اللي هي لا لوا ديال 73/3 ديال 2006 هادي في بنك المغرب. دونك واش كيتكون هاد لو سيستيم؟ هاد لو سيستيم كامل شنو فيه؟ فيه اول مؤسسه اللي مهمه هي بنك المغرب. دونك قلنا بنك المغرب عندها لا لوا ديالها لا لوا ديال 73/3 ديال 2006. كنديرو غير معلومات على بنك المغرب. القانون اللي كيسيرها هو القانون ديال 2006. شنو هي بنك المغرب؟ كل دوله في العالم كتلقى عندها واحد البنك كيتسمى البنك المركزي. دونك هذا هو البنك المركزي بالنسبه لنا حنا كمغاربه، سميتو بنك المغرب. وعنده ادوار بطبيعه الحال. من بين الادوار اللي عنده هو اش؟ عنده لو مونوبول دو لا فراب دو لا موني. ولكن اش من الموني؟ لا موني فيدوسيير. حتى شفنا في لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير بان لا موني سكريبتورال كتجرب بالكريدي، دير الكريدي كتولي عندك موني سكريبتورال. باغ كونتخ الا بغيتي لا موني فيدوسيير سيتادير لي بيي دو بنك، الاوراق البنكيه الى موني ديفيزيونير، ضروري بنك المغرب هي اللي كتقدمهم عن طريق اشنو قلنا؟ عن طريق دار السكه. يلا الحاجه الاخرى ان شفنا فاش قلت لكم لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير ولي زاغريغا كنحسبوهم. شنو كيحسبهم بنك المغرب؟ دونك اش كدير؟ الابور
دي ستاتستيك مونيتير، كدير لنا احصائيات اقتصاديه ماليه اولا نقديه بلوتو، احصائيات نقديه يعني هي كدير دي ستاتستيك، يعني شحال ديال لاموني عندنا في المغرب، شحال غادي نحتاجو، شنو هما الاحتمالات اللي كاينين. ايغالمون كدير لا بوليتيك مونيتير. ايوي دونك شكون الى هضرنا على لا بوليتيك مونيتير نورمالمون قلنا كنهضر كديرها الدوله، ولكن شكون في الدوله؟ البنك المغربي اللي كتمثل الدوله في لا بوليتيك مونيتير بطبيعه الحال بالتشاور مع المينيستر دي فينانس، وزاره الماليه والاقتصاد. يلا دونك هذه هي البنك المغربي، اول مؤسسه عندنا في السيستيم بونكير. تري بيان. المؤسسات الاخرين اللي عندنا البنك المغربي ما كتخدمش بوحدها بطبيعه الحال، عندها مؤسسات كتشاور معاهم. الوغ كاينين دي زورغان de consultation et de coordination. يعني هما مؤسسات كتبدا دير معاهم التشاور، كتشاور معاهم وكتنسق معاهم. شكون هادو؟ كاين لو كوميتي دي زيتابليسمون دو كريدي، هذه هي مثلا شي بنكه باغا تدخل المغرب ضروري كتاخذ رخصه من عند الكوميتي، هما اللي كيدرسوا الدوسي ديالها، عاد كيعطيوها لاكور باش تقدر تخدم واش ما تقدرش تخدم، وهي اللي كدير الشروط ديال شي مؤسسه ماليه باغا تخدم. بيان عندنا لا كوميسيون ديسيبلينير دي زيتابليسمون دو كريدي، مسميه باينه لا كوميسيون ديسيبلينير. قلنا اننا كاين واحد القانون اللي كيجري لنا هاد الابناك. داكور فاش شي بنك كتخالف هذا القانون، هادو هما اللي كيديروا العقوبات ولا شنو خص يدار لهاد المؤسسات. وعندنا ايغالمون لا كوميسيون ناسيونال دو كريدي اي دو ليبارن، هادو كيديروا دراسات وابحاث وكيعطيو قرارات، يعني كيعطيو مشاورات للبنك المغربي وهي اللي كتاخذ قرارات شنو غادي يديروا وشنو ما غاديش يديروا. وعندنا لي زاسوسياسيون بروفيسيونيل، هاد لي زاسوسياسيون بروفيسيونيل ابناء كيتجمعوا على شكل جمعيات، ومؤسسات اخرين حتى هما كيديروا جمعيه ديالهم، بطبيعه الحال كيدافعوا على الحقوق ديال دوك المؤسسات، وهما اللي كيمثلوهم مع بنك المغرب ومع وزاره الماليه ومع لا ام ام سي. بيان هادو هما لي زوطخ ايتابليسمون اللي عندنا في السيستيم فينانسي انديريكت. خلينا لي زوطخ اسوسياسيون هما لي ايتابليسمون دو كريدي، établissement de crédit et organisme assimilé. مؤسسات القروض ومؤسسات اخرى اللي ممكن ان نجمعوهم معاهم اسيميلي. دونك شنو هما هاد الاورغانيزم دو كريدي؟ يعني الا لاحظتوا هنا établissement de crédit et organisme assimilé. عندنا جوج les établissements de crédit وعندنا les organismes assimilés. فهاد les établissements de crédit فيهم جوج ديال الانواع. اول نوع هما لي بنك، ثاني نوع هما لي سوسيتي دو فينانسمون. سوسيتي دو فينانسمون شنو الفرق بين هادو؟ لي بنك كلشي كيعرفهم شنو هما الدور ديال لي بنك، ان كيجمعوا فلوس عند الناس، باغي تحط فلوس تخبيهم كتمشي لابنك كتفتح كونط وكتحط فلوس، يا كتخبيهم كدير ايبارن اولا كتعامل بهم في المعاملات ديالك اليوميه التجاريه ولا الشخصيه. بيان وبغيتي تاخذ كريدي ممكن تاخذو من عند لابنك، مزيان. هاد لي سوسيتي دو فينانسمون بغيتي تاخذ كريدي تاخذ عندهم كريدي، ولكن ما تقدرش تفتح عندهم كونط، هذا هو الفرق. دونك الوحيدين اللي عندهم الحق حسب القانون ديال الابناك باش انهم يفتحوا دي كونط هما لي بنك، هما الوحيدين اللي عندهم يشدوا فلوس، الحق يشدوا فلوس عند الناس. مثلا ما يمكنش يجي شي واحد يقول للناس اجي نخبي لكم فلوس، نو، هذه الخدمه ديال لا بنك، ماشي ديال سوسيتي دو فينانسمون، ماشي ديال اي وحده اخرى، ديال لا بنك فقط، هي اللي عندها الحق تجمع الفلوس عند الناس وفي نفس الوقت تعطي كريدي. هادو لا ما عندهمش الحق يشدوا الفلوس عند الناس، ولكن عندهم الحق يديروا وحده من هذه الخدمه اللي كدير لا بنك، مثلا يعطيو كريدي غنشوفوا باغ لا سويت شنو هما لي زاكتيفيتي ديالهم. دونك هاد لي بنك il faut signaler فيهم جوج ديال لي تيب ديال الانواع. كاين لي بنك كونفونسيونيل اللي كنعرفوا الابناك الكونفونسيونيل العاديين اللي كنعرفوا كاملين اللي كنا عقلنا عليهم اللي كنا صغار، وهذا زادوا عليهم دوطخ بنك اللي كيتسموا دي بنك
بارتيسيباتيف تشاركيه اولا كيسميوهم اسلاميه اولا تشاركيه. دونك بلا نعطي اسماء معروفين، دونك عندنا لي بونك كونفونسيونيل ولي بونك بارتيسيباتيف. كلهم هادو كيديروا نفس الدور، ان كيشدوا فلوس على الناس وكيعطيو كريديات وكيتعاملوا معاملات ماليه، جميع المعاملات الماليه من حقهم يتعاملوا بهم. الفرق ان هادو ما بارتيسيباتيف ما كيخدموش بليزانتيغي، عندهم طرق اخرين ديال الخدمه ديالهم بحال المرابحه، الايجار، المشاركه. هادو هما الطرق ديال لا فينونس بارتيسيباتيف او لا فينونس اسلاميك. بيان من بعد هاد الوقت عندنا لي سوسيتي دو فينانسمون. شنو هما لي سوسيتي دو فينانسمون؟ قلنا مؤسسات ماليه كيتعاملوا بالاموال ولكن ما كيشدوش فلوس عند الناس. الوغ شنو هما هاد المعاملات؟ المعاملات هما مثلا كريدي كونسوماسيون، باغي تشري ثلاجه تلفازه ما عندكش فلوس، كتمشي كتاخذ 3000 درهم 6000 7000 على حسب الثمن وكتخلص كترجعهم. في الدخول المدرسي كتشوفوا اشهارات بغيتي تشري ادوات مدرسيه مرحبا شري عندنا هذا. عيد كبير بغيت تشري حاولي شري ولا خلص 200 درهم في الشهر. هادو هما كريدي كونسوماسيون، يعني كتاخذ كريدي باش تكونسومي تشري شي حاجه ديال الكونسوماسيون. وكاين كريدي ايموبيليي، هادو بالنسبه للمؤسسات شركات لي زونتربريز اللي كيخدموا في العقار كيشريو بقع ارضيه كيبيعوهم كيلتجؤوا لهاد المؤسسات باش ياخذوا عندهم قروض خاصين بالايموبيليي. عندنا سكون ابل ترونسفير دارجون، هادي كلشي كيعرفها. ترونسفير يعني باغي تصيفط فلوس من مدينه لمدينه ولا دوله لدوله، كتمشي لواحد المؤسسه مكلفه بترونسفير دارجون كتعطيهم فلوس كيصيفطوهم. بيان عندنا ايغالمون ليزينغ ولا لو كريدي باي، يعني باغي تشري اون انتربريز بغات تشري اون ماشين ما عندهاش فلوس باش تشري ديك لاصوم كلها، ما بغاتش تاخذ كريدي من لابونك، كتمشي لهاد المؤسسه كيشريو ليها لا ماشين وكتخلصهم نص الشهر حتى لا فهم ديال ديك لا بيريود اللي متفقين عليها. بحال الشكل ديال لامورتيسمون اللي كتبتو في لا كونطابيليتي. لا فهم عندك لو شوا، يا تشري ديك لا ماشين تكمل فلوس وتشريها، اولا غتكون اصلا اوبسوليت تستعملات بزاف يوزي تشري وحده اخرى جديده بنفس الطريقه. بيان وكاين فاكتوراج، لي زونتربريز اللي كيشريو لو ريسك كيشريو كريدي، يعني كيشري الكريدي ديال واحد وكيتكلف به وانت كتعطيهم يعني بحال كنتي كدور معاهم كتعطيهم لا بار ديالهم. بيان هادو هما الفرق بين لي بونك اي لي سوسيتي دو فينانسمون. دابا عندنا التروازيام تيب هما لي زورغانيزم اسيميلي. لي زورغانيزم اسيميلي هما عندنا لا سي دي جي صندوق الايداع والتدبير. شنو كدير هاد لا سي دي جي؟ هاد لا سي دي جي هي كتشد فلوس ديال لا سي ان اس اس وديال سي ام ار، دوك الصناديق ديال التوفير، هاد صندوق التوفير صندوق الايداع والتدبير. دوك الصناديق ديال لي روتريت ديال في المغرب كتشد دوك الفلوس كتمشي كتخدم بهم في الاسواق الماليه، كتشري دي تيتر، كتبني كدير دي سوسيتي، كتدخل في مشاريع باش دوك الفلوس كيتزادوا باش ملي يوصلوا لناحيه الناس غاديين وكيكثروا فاش غيبغيو ياخذوا لا روتريت ديالهم كيلقاو الفلوس موجوده. دونك كاينه لا سي سي جي لا كيس سونترال دو غارونتي، صندوق الضمان المركزي. هذا كيخدم مع لي بونك بحال قلت لك كيضمن قروض ديال دي زونتربريز. تجي اونتربريز غتاخذ كريدي من البنكه، شكون كيعطي هاد الضمانه؟ هذا سي سي جي. وعندنا لي بونك اوف شور. شنو هما لي بونك اوف شور؟ سميه لا بونك يعني كنديروا دي ديبو بحال الاولى، مي هنا اوف شور يعني هنا كنخدم لي زونتربريز اللي كيديروا بزاف ليكسبورطاسيون امبورطاسيون. هنا كنديروا لي ديبو اون ديفيز. ما يمكنش مثلا في لا بونك اوف شور كتمشي كتحط الدرهم، لا كتحط الدولار الاورو، المهم العملات الاجنبيه. هادو هما لي بونك اوف شور. وعندنا لي زاسوسياسيون دو ميكرو فينانس، مؤسسات القروض الصغرى وجودي فيما مشيتو شي دريبه غتلقاو مؤسسه ديال القروض الصغرى كيعطيو قروض قل من 5 ديال المليون الا كانوا بزاف ديال الناس. كان واحد الشخص عنده حتى 10000 درهم. علاش هاد القروض؟ زعما باش انك كتمشي كيديروا دوك لي زانفيستيسمون صغار، شي ماكينه ديال الخياطه، يفتح شي محل ديال الحلاقه، شي حاجه اللي قليله. من الناس راه كياخذوا هاد الفلوس كيمشيو كيديروا بهم حوايج اخرين، كيديروا بهم لا كونسوماسيون. يعني نورمالمون بغيتي كونسوماسيون سير للسوسيتي دو فينانسمون دو كريدي دو كونسوماسيون، بغيتي انفستيسمون صغير كتمشي لاسوسياسيون دو ميكرو كريدي. بيان هادو هما هذا هو السيستيم بانكير. شنو فيه هاد لي زيليمون هادو؟ بون واضحين باينين.
ابخي غادي نهضر شويه على لي كاركتيرستيك ديال لو سيستيم بونكير او ماروك. اول كاركتيرستيك ان لي بونك الاغلبيه ديالهم سو سون دي بونك اللي عندهم كاين دي اسوسيي اترونجي، يعني شركات خصوصا فرنسيه كتلقاهم واخدين بزاف ديال الاسهم في دي بونك ماروكين. بيان الحاجه الاخرى ان كتلقى لي كيشي اوتوماتيك ما كاينينش بزاف سيرتو في لي ميليو رورال، يعني الناس ما بقاش باقي الناس كيستعملوا ديك لا موني فيديسيال. بيان حاجه اخرى ان يعني في بلطو دو بونكاريزاسيون، الناس ما دايرينش ما كيحطوش فلوس بزاف في لابونك، ما دايرينش الثقه في الابناك باش يحطوا فلوس وما كيتعاملوش بالبنكه. هادشي عاوتاني راجع للاقتصاد كامل، لان القطاع في المغرب كاين بزاف القطاع الغير مهيكل، يعني ماشي كاع الناس كيتخلصوا بالفيغمون. باش ان واحد يفتح كونط خص يكون كيخدم جوج الحوايج، دوك الفلوس اللي كيشد ليه شويه باش انه يمشي يدير لي باغ في لابونك، هادشي ماشي لوكا ديال كلشي، او لا كيتخلص عن طريق لابونك. في هذه الحاله هذه اللي اوبليجي باش يفتح واحد الكونط بونكير، وكتلقى الاغلبيه كيتخلص في السيمانه هاك صافي كيشد فلوس كيمشي كيصرفهم، اصلا ما كتسالي السيمانه حتى كيسالو كريدي. دونك هذا هو السيستيم في بونكير اللي كاين في المغرب. دابا غادي نمشيو نشوفوا لا فينانس انديريكت، نو لا فينانس ديريكت بليتو. بالنسبه لا فينانس ديريكت هي لا فينانس ديريكت هي اللي ما كتحتاجش فيها لا بنك، كتدخلش لا بنك وسيطه بيناتكم. هذه ديجا شفناها في لي مارشي، لان كنهضروا على لا فينانس ديريكت كنهضروا على مارشي دو كابيتال. فاش كنهضروا على مارشي دو كابيتال عندنا جوج ديال لي مارشي، لو مارشي ا كور تيرم اللي هو مونيتير، و لو مارشي سور لا لونغ تيرم اللي هو فينانسي. فاش كنهضروا على الكورتير راه ممكن يوصل حتى نهار، يعني كتعطي فلوس في نهار وترجعهم في النهار، حتى هو كورتير حتى ل7 سنين، من 7 سنين للفوق. يلا دونك سور لو مارشي مونيتير ايغالمون فيه جوج ديال لي مارشي، جوج ديجا شفناهم في المارشي ديال دو كابيتال. الاول هو المارشي انتر بونكير. هذا المارشي انتر بونكير فيه لا بنك سنترال، بنك المغرب مع لي بنك الاخرين اللي شفنا مزيان. هذا اللي ما نحتاجوه مزيان غنفهموه في لابول. الا فهمنا هذا غادي يجي ساهل نفهموا لي زاكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير. يلا شنو كيوقع؟ هضرنا ان لي بنك فاش كتمشي كتاخذ كريدي راه كتولي كرياسيون ديال لا موني، مي بارفوا لي زاجون ايكونوميك تخصهم لا موني فيديسيير، يعني الفلوس كاش ياخذهم ديك لا ليكيديتي. الوغ هنا لي بنك كيكونوا مضطرين انهم يمشيو عند بنك المغرب غياخذوا منها لا ليكيديتي، يقول لها عطينا فلوس راه خاصنا. بنك المغرب واش كدير؟ كتعطيهم فلوس من طبيعه الحال افيك ان تو دانتيغي، وهذا الشيء غادي نشوفوا شنو كيتسمى دابا. غير الفو كومبروندر هذا الميكانيزم. الوغ لي بنك هنا كياخذوا من عند بنك المغرب اولا كياخذوا بيناتهم. ممكن ان واحد لا بنك عندها فلوس زايدين تعطي لا بنك الاخرى تكريدي ليها افيك دي زانتيغي بطبيعه الحال. سينو الى خاصهم كلهم راه ديك الساعه كتدخل بنك المغرب هي اللي كتعطيهم فلوس. بيان هذا لو مارشي انتر بونكير. عندنا الدوزيام مارشي هو لو مارشي دو تيتر دو كريونس نيغوسيابل. تيتر دو كريونس نيغوسيابل فاش كنهضروا على تيتر يعني كنهضروا على واحد لا فالور موبيليير قيمه ماليه ونيغوسيابل، يعني ممكن انك تبيعها تو سامبلومون. الا بعتيها كتولي اون كريونس، عندك داك اللي شرا ديك لا كريون داك التيتر كيسالك فلوس. انت اللي كتعطيك كريونس كتبيع ليه واحد الحاجه شراها عطاك فلوس، ماشي بحال بعتي مثلا هاد الماركه بعتيه صافي هو مشى دا غادي يقضي بها غرض. نو هو كيبيع داك لو تيتر مزيان وكيسالك فلوس حتى يكون واحد الاجل خصك ترجع ليه فلوسو بليس لي زانتيغي. هادشي علاش سميتها تيتر دو كريونس نيغوسيابل. سافو دير كوا نيغوسيابل؟ يعني انت فاش كتشري داك لو تيتر راه من حقك انك تبيعو، ماشي بالضروره تسنى حتى ليشيونس وتمشي ترجعو للورغانيزم اللي باعوا لك وتاخذ لي زانتيغي. لا ممكن تبيعو لشخص اخر وداك الشخص ممكن يبيعو لشخص اخر ولا يتسنى حتى ليشيونس ويمشي ياخذ لي زانتيغي ديالو. يلا
Donc, avec le marché de titres de créances négociables, il y a des intervenants. Déjà, je fais un mais on va faire un rappel. On a les entreprises, on a les banques, on a l'État, on a les sociétés de financement, les financements. Bien. Alors, les entreprises, je ne sais pas le marché. Qui joue les titres ديالهم. يعني كيعطيوك واحد لو تيتر كيشدو عندك فلوس كيتفقوا معاك على اجال مثلا عام 6 شهور عامين 3 سنين كيوصل داك الاجال كيرجعوا لك فلوسك بلوس لي زانتيغي مزيان نفس البرانسيب لكلشي هادو كلهم غير اشنو اللي كيختلف كتختلف السميه ديال لي تيتر ديال لي زونتربريز ماشي هي السميه ديال لي بونك ماشي هي ديال ليطا ماشي هي ديال سوسيتي دو فينونسمون لو برانسيب كاين لو ميم كتختلف السميه وكتختلف لا فالور القيمه ديالهم. Donc, les entreprises qui ont ce qu'on appelle les billets de trésorerie. Billets de trésorerie. Et les banques qui ont les certificats de dépôt. L'État qui a ce qu'on appelle les bons de trésor. بالعربية سندات الخزينة. Et les sociétés de financement qui ont ce qu'on appelle les bons. Machine de trésor, mais de société de financement. Alors, le marché de titres de créances négociables. Ça, il y a le principe qui joue avec les agents, qui ont les titres d'avant, qui ont l'objectif باش ياخذوا الفينانسمون كنهضروا على الفينانس لان مثلا ناخذوا اونتربريز عندها مشروع باش انها تمشي تاخذ كريدي عند لا بنك مثلا فلا فينانس انديريكت تاخذ عندها واحد لونتران كنسميو اونبران ماشي كريدي اونبران لان في الغالب تيكون اذا كان اكثر من عام اونبران اقل من عام كريدي المهم كتاخذ عندها لونبران باش تمشي دير بيه انفستيسمون ممكن لا بنك اي بو ريفوزي تقول لها لا حيت لا بنك اصلا هي خاصها اولا مثلا هاد لا بنك هاد لونتربريز ما يعني باقي كيسالوها بزاف ديال لي ديت عند لي بنك الوغ لونتربريز في هاد الحاله ممكن تمشي للمارشي دو تيتر دو كريونس نيغوسيابل شنو كدير باش تجيب منه فلوس باش من طريقه كتبيع دي تيتر هاد لي تيتر شنو كيتسمى لي بيي دو تريزوري وكتاخد فلوس فواحد الاجال معين كتمشي كدير بهم انفستيسمون كتدخل الفلوس كتجي ترجعهم للناس بلوس لي زانتير بيان نفس الشيء بالنسبه للبنك اللي تحت هي خصوها الفلوس كدير نفس الطريقه ولا لا سوسيتي فينونسمون نفس الشيء حتى ليطا خصنا نسطروا عليها علاش لان غنحتاجوها في لا بوليتيك بيدجيتير دونك ليطا الا خصها فلوس راه كتجي للمارشي دو تيتر دي كريونس نيغوسيابل كتاخذ هنا فلوس كتزاحم مع لي زونتربريز ومع لي بنك ومع لي سوسيتي دو فينونسمون مزيان دونك شفنا لو مارشي monétaire اللي فيه جوج قلنا انتربانكير اي دو تيتر دو كريونس نيغوسيابل دابا غادي نشوفوا لو مارشي فينونسي لو مارشي فينونسي اللي في المغرب هو طبيعي بحال لا بورس دونك لو مارشي فينونسي اللي هو كنسميوه لا بورس هذا فيه جوج فيه لو مارشي بريمير و لو مارشي سكوندير المارشي بريمير فاش كنبيعوا لو تيتر اول مره دونك شنو كنبيعوا في المارشي فينونسي اولا كنبيعوا لي زوبليغاسيون اي لي زاكسيون درنا هذا الشيء في لي مارشي لي زوبليغاسيون دايرين بحال لي تيتر ديال دو كريونس نيغوسيابل يعني بحال شديتي كريدي مي اكسيون كتبيع واحد الحصه من الكابيتال من راس المال وهذاك اللي شرا ديك الحصه ديال الكابيتال عنده الحق ان اش ياخذ الديفيدوند يعني الارباح في نهايه السنه طبيعي الحال ماشي في نهايه السنه المهم كيتحققوا الارباح في نهايه السنه وكيتحسبوا وكيتقسموا هذه عاد كيجيوك الارباح ديالك عنده الحق يبيع دوك لي زاكسيون الى بان ليه الثمن ديالهم تزاد مزيان وعنده الحق ايغالمون في بعض الحالات انه يشارك في التصويت يعني في الاجتماعات اذا عنده واحد الحصه مهمه ديال الاسهم غادي يشارك في الاجتماعات ديال لونتربريز ويعطي الراي ديالو حتى هو بيان دونك هذه هي لا بورس دونك بريمير فاش كنبيعوا اول مره وقلت لكم بان اذا شريتي هذوك لي تيتر من حقك تعاود تبيعهم دونك فاش كيعاودوا يتباعوا مره ثانيه ومره ثالثه كيتسمى مارشي سكوندير بريمير سكوندير اولا دو نوف يعني كيتباع في الجديد دوكازيون كنعاودوا نبيعوا مره اخرى بالنسبه لا بورس ديال المغرب فيها بزاف ديال لي مارشي مقسمينهم على حساب لو شيفر دافير ديال لونتربريز على حساب الكابيتال ديالها الوغ كل اونتربريز كيكلاسيوها هما في واحد المارشي دونك ماشي ما داخلش هادشي في الدرس ديالنا و ايغالمون كاين لو مارشي سونترال لو مارشي دو بلوك مارشي سونترال هو اللي
اللي كنبيعوا فيه الاسهم 5 10 20 30 الف. مي لو مارشي دو بلوك باش كتبدا تبيع شي حاجه كثيره وكتنيغوسي دو غري اغ. بيان دونك هادشي ما غاديش ندخلو لو ديتاي ديالو، فيه بزاف ديال لي ديتاي، انا ناخدو غير ليسونسيال باش نفهمو لو ميكانيزم. دونك هذا هو المارشي بورسي. دونك لي زونتربريز قلنا علاش كيجيو كيبيعوا لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون، كيجيو حيتاش محتاجين فينونسمون. ماشي غير لي زونتربريز بوحدهم، ميم لي بنك ممكن يبيعوا لي زاكسيون ديالهم اي لي زوبليغاسيون، اي ايغالمون لي سوسيتي دو فينونسمون بغا يبيعوا لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون. ليطا مع اش من اكسيون غتبيع الا عندها مقاولات ديالها، شركه ديال الدوله بحال اتصالات المغرب واحد الوقت، كاينين دابا لي زونتربريز دو ليطا ممكن تبيع لي زاكسيون ديالهم في المارشي فينونسي في لا بورصه. دونك لو بري قلنا بالنسبه لي زوبليغاسيون راه لي زانتيغي، وهادو كاملين اللي شفنا هنا كاينين لي زانتيغي. باغ كونطخ بور لي زاكسيون ما كنهضروش على انتيغي، كنهضروا على لو كور دي زاكسيون، صافي لو كور يعني الثمن، سعر السهم. هادشي اللي كاين بالنسبه للجينيراليتي على لا بورص. دابا الحاجه اللي ما شفناش في لو مارشي هما لي زانتيرفونون، شكون اللي كيكون في هاد لا بورص دو كازابلانكا، يعني الناس اللي داخلين في لا بورص هما اللي غادي نشوفوا دابا. عندنا اول حاجه عندنا لا بورص، يعني خاص شي واحد اللي يسير هادشي، كيفاش الناس كيبيعوا كيشريو فين بالضبط. سي تا مارشي اللي هو ما عارفينش واش ماشي كتدخلوا وتبيع، ممكن تشري بار انترنيت. الوغ خاص هادشي تكون اون بون جيستيون. دونك خاصنا لا سوسيتي دو بورس دو فالور دو كازابلانكا، هذه هي لا سوسيتي اللي كتسير لنا هاد لا بورص، سوسيتي دو بورس دو فالور دو كازابلانكا، لان واحده اللي عندنا في المغرب هي لا سوسيتي دو بورس. بيان هذه سي اون سوسيتي انونيم اللي الكابيتال ديالها مقسم على لي سوسيتي دو بورس اللي غادي نشوفو باغ لا سويت. من بعد شنو عندنا لي سوسيتي دو بورس. هادو شنو هما؟ هادو كاينين 17 لو نومبر دو 17 سوسيتي، كاين فيهم اللي تابعين للابناء وكاينين اللي مستقلين ابار. شنو كيديروا هادو؟ مثلا انا بغيت نشري اون اكسيون، شنو غندير؟ واش غنمشي حتى لكازا ونمشي نسال مرا بغيت لاكسيون هادي؟ نو، كتشري عن طريق هاد لي سوسيتي دو بورس، كتحط فلوس في لا بنك، من بعد لا بنك كيدوزو الكونت ديالك في لا بورس وكدير لوردر داشا، كتشري كتسنى حتى كيتزاد الثمن، كدير لوردر دو فونت صافي، وهادو كيتكلفوا ليك دراشا اي لي فونت. مزيان، قلنا ان هاد لي زونتربريز دونك كتشري اون لين، ما محتاجش انك تمشي دابا مع الانترنت وهذا. ابخي عندنا هادشي كامل، انت شريتي لي زاكسيون، يعني كندير واحد الشخص خص يتحولوا لسميتك انت. واش غتشد شي وراق، غتشد شي حاجه؟ ما كاين لا وراق لا والو. الوغ خصنا شي حد اللي يتكلف بهادشي بحال كونطابل، كيسجل كل حاجه بسميت الشخص اللي كيمتلكها. من بعد البيع بطبيعه الحال شكون هذا اللي كيدير هادشي؟ لو ديبوزيتير جينيرال اللي هو ماروك كلير، اولا كيتسمى لو ديبوزيتير جينيرال ماروك كلير. هذا حتى هو سيتي سوسيتي انونيم وحده اللي كاينه في المغرب. شكون ديال واحد النسبه ديال الدوله المغربيه، واحد النسبه ديال لا سي دي جي، واحد النسبه ديال بنك المغرب وهكذا. دونك مشاكل فيها بزاف ديال المؤسسات. شنو كدير هذه؟ قلنا هي اللي كتكلف بلا جيستيون ديال هاد الباتريمون. انا شريت دي زاكسيون كيتسجلوا بسميتي، ولكن فين؟ في الهواء في السماء عند هاد لونتربريز هي اللي مكلفه بكلشي. بيان، من بعد هذه عندنا واحد المتداخل الاخرين. مثلا انا واحد الشخص ما عارفش هو يشري لي زاكسيون، انت بغيتي تشري لي زاكسيون، كتمشي كتدخل لا بورص، كتشوف شنو هي لونتربريز اللي مزيانه، لي زاكسيون اللي تزادوا اللي نقصوا، وهادو كتاخذ قرار راسك. مي واحد عنده فلوس ما عارفش، الوغ هنا كيمشي لسكون ابل دي سوسيتي دو جيستيون، هما كيتكلفوا ليه كيهنيوه. شكون هاد لي سوسيتي دو جيستيون اللي مشهورين بزاف وكاين عندنا في الكور؟ هما لي زو بي سي في ام، وكاينين دي زو بي سي ار اورغانيزم دو بلاسمون او كابيتال ريسك. اوكي، المهم كاين شي ثلاثه تقريبا في المغرب. دونك او بي سي في ام او بي سي ار هادو اورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف اون فالور موبيليير، وكاين لي زورغانيزم دو بلاسمون اون كابيتال ريسك، يعني هادو كيشريو لو ريسك. شنو هو لو ريسك؟ هو ديك القضيه اللي شفنا في لا فاكتوراج، يعني الناس اللي عندهم كريديات كيشريوهم
وكيربحوا فوق منهم لي زانتيغي. دونك او بي سي في ام فيهم جوج ديال لي تيب، كاينين دي سيكار وكاينين دي اف سي بي. لي سيكار هما دي سوسيتي d'investissement en capital variable وهادو fonds commun de placement. تو سامبلومون شنو كدير انت؟ كتمشي عند لا بنك تقول لهم انا بغيت نشري او بي سي في ام، صافي مزيان، تيقول لك زيد الله يسخر شنو باغي سيكار ولا اف سي بي. هاد السيكار كتولي بحال اكسيونير، هادي لا كتاخد دي زانتيغي، هادي كتاخد لي ديفيدون، وهما كتولي ان سوسيتي، هما كيتكلفوا عارفين مخالطين في الاسواق الماليه، كيمشي كيشوف شنو هما الاسهم اللي يقدروا يربحوا منهم، شنو هما لي زوبليغاسيون وكيشريوهم. Très bien. دابا هاد لي زو بي سي في ام شنو هما لي تيب ديالهم؟ كاين لي زو بي سي في ام اكسيون، يعني فيهم غير لي زاكسيون فقط. كاين او بي سي في ام اللي هما اوبليغاسيون، يعني فيهم غير لي زوبليغاسيون، وكاين دي زو بي سي في ام ميكس اللي فيهم اكسيون اي اوبليغاسيون، وكاين دي زوبليغاسيون مونيتير. اوبليغاسيون مونيتير هما اللي كيشريو بهم دوك قلنا في المارشي مونيتير، كيشريو بهم دوك لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل. دونك هادو هما اون جينيرال اللي كاينين. ابخي قلنا ان باش نعاود من الاول، قلنا ان لي زونتربريز فاش كيحتاجوا الفينونسمون اولا لي بنك اولا لي سوسيتي دو فينونسمون اولا ليتا كيمشيو كيبيعوا دي زاكسيون اي دي زوبليغاسيون في واحد المارشي سميتو لا بورس اللي كتشري السوسيتي دو بورس دو فالور دو كازابلانكا. مزيان. دابا تخيلوا الحجم ديال الاموال اللي كيدوروا منهم في هذا المارشي. بطبيعه الحال راه ممكن تجي شي اونتربريز ما تجي تبيع دي زوبليغاسيون وتمشي. هادشي سي ديفيسيل باش انه يوقع. علاش؟ حيتاش كاين اللي كيعس على هادشي. لا ام ام سي كيسميوها لو جوندارم دو لا بورس اللي هي لوتوريتي مونيتير ماروكين دو مارشي دو كابيتو، الهيئه المغربيه لسوق الرسامير. الدور ديالها هو المراقبه ديال هاد السوق. كتشوف يعني شي اونتربريز غادي تدخل تبيع لي زاكسيون، ضروري خصك كاين شروط، خصها تكون اون سوسيتي انونيم او اون سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، ونشوفوا البيلون ديالها السي بي سي، ونشوفوا لونديتمون ديالها، يعني عاد باش نخليوها تدخل لا بورس. سينو كما قلنا راه ممكن ندخلو دير رويناتمون تمشي بحالها، ما كاين اللي يراقب. مزيان. الوغ هذا هو الدور ديال المراقبه. بيان. وهذا الشيء كامل عاوتاني كاين واحد الوزاره ضروري تستشروا معاها اللي هي اش مينيستير دي فينانس، مينيستير دو فينانس، وزاره الماليه. كاين الممثل ديالها في لابورس اللي كيدير معاهم اجتماعات ضروري باش يعرفوا الجديد في الاسواق ويعطي دي كونسيل. وهذا من بعد عندنا دي اسوسياسيون بروفيسيونيل دو سوسيتي دو بورس. هاد لي سوسيتي دو بورس عندهم جمعيه ديالهم، كما شفنا ان كاينه الجمعيه ديال لي بنك، شفناها في السيستيم بونكير، حتى هما عندهم اون اسوسياسيون اللي كتدافع على المصالح ديالهم وكتهضر بسميتهم. بيان. دونك هادشي اللي كاين في لو سيستيم فينانسي ماروكان. شفنا لا فينانس ديريكت انديريكت اللي يدير لي ديفيرونس انترفونون. بغينا نطوروا في لا فيديو باش تجي سويه ساهله. بطبيعه الحال اللي بغى معلومات راه عطينا المصادر غادي يمشي يقلب هو راسو اكثر. دونك سالينا هذا الفيديو. ان شاء الله في لا فيديو سويفونت غادي نشوفوا لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. نتمنى ان هذا الفيديو تعطيكم واحد الاضافه وتفيدكم، وبالتوفيق.